البداية أود أن أتقدم بالشكر لأخوي خالد مونس العتيبي على هذه الدعوة الكريمة، وأنا حقيقة يعني سعيد جدا. يعني هذه من أكثر الحضور الجماهيري في الندوات، خلينا نقول في الشهرين الماضيين، وهذا يدل على أن الدائرة الخامسة فيها وعي عالي، كذلك يدل على حب أهل الدائرة الخامسة لصاحب الدعوة. هذا يدل على الوعي الكبير اللي تشهد الدائرة الخامسة، ويدل كذلك على الحب الكبير لصاحب هذه الدعوة وهو الأخ الفاضل خالد مونس العتيبي. أنا بس ودي أتكلم عن نقطة مهمة جدا يجب أن تعيها السلطة، وأنا أعتقد أن الكلام يوصل. مستوى الفهم، إذا وصل الناس إلى مستوى فهم معين لا يمكن أن ينزل هذا المستوى، إما أن يبقى على نفس المستوى أو يتطور إلى أعلى. اليوم الشعب الكويتي وصل إلى مستوى عالي من الفهم السياسي، فما راح يجينا بعد فترة ولا تراهنون أن الفهم السياسي للشعب الكويتي راح ينزل، إما يبقى على ما هو أو يتطور إلى أكثر. لذلك نخاطب السواد الأعظم من الناس اللي يقولون أنتم ليش نقزتوا على حكومة منتخبة وتداول، خلينا نقول، أو دائرة واحدة أو إشهار الأحزاب أو الجمعيات السياسية، حنا نبي التنمية. ترى في ناس قاعد يقولون هذا الكلام وعندهم حق لما يقولون هذا الكلام. نبي الجامعات ونبي المستشفيات ونبي، أنتم ليش تروحون حق موضوع الحكومة المنتخبة؟ أول شيء المجلس المبطل أقر الجامعة وقر المدينة الطبية في مداولته الأولى، وجاري في حل المشكلة الإسكانية. الآن عندكم فرصة للسلطة تكلم، عندكم فرصة الآن بعد مرسوم حل المجلس 2009 وبعد الفائض في الميزانية 10 مليار المعلن طبعا، و4 مليار أخذتها الكويت قبل شهر من العراق تعويضات، يعني 14 مليار. السلطة لو كانت جادة في الإصلاح وفي الكلام اللي انتم تبونه كان خصصت 3 مليار فقط. مليار تبني فيه جامعة أو جامعتين، ومليار تبني فيه مدينة طبية أو مدينتين، ومليار تبني فيه مدينتين سكنيتين. لكن هذا الأمر مو عند السلطة. السلطة ما عندها هذا النفس، ولا عندهم نفس حكام الخليج، على اختلاف أنظمتهم اللي نختلف مع معظمها. لكن في جانب آخر أن الحاكم يرى أن هذه دولته، السلطة ترى أن هذه دولتها، فقاعدة تعمر. السعودية على كبر مساحتها، البحرين على ضعف مواردها المالية، قطر على حداثة غناها، إلا أن كل هذه الدول قاعد تسير باتجاه التطور. كل كويتي سافر للدول هذه يغبطهم على التطور، بينما عندنا في الكويت الوفرة المالية موجودة والدراسات موجودة، بل المشاريع والقوانين موجودة. لذلك نحن نتحدث عن عنوان ندوة الأخ خالد مونس: إصلاح الوضع السياسي. أنت حتى تحقق هذا الأمر أنت كل شيء عندك، الوفرة المالية عندك، الاستشارات عندك، الدراسات عندك، كل شيء. ليش ما يتحقق هذا؟ لأن السلطة ما تؤمن بهذا الأمر. لذلك نحن نطالب بإصلاح سياسي، إصلاح سياسي مو ترقيعي. ترى نقدر، أنا أتكلم عن نفسي وعن قناعاتي، نقدر نتكلم ونقول ارحل يا جابر، ونتكلم عن أمور كثيرة، تجي الانتخابات وننجح أو ينجح من ينجح في الانتخابات، والسلطة تمارس هوايتها. المجلس هذا يعني والكل يعلم أنه لو ما تم إبطاله
من خلال الخطأ الإجرائي كان سوف يتم حله. لذلك خلينا نحل أصل المشكلة. أصل المشكلة لما نتكلم عن إصلاح سياسي حقيقي نتكلم عن حكومة منتخبة. إذا نبي الكويت تطور، وجهة نظري الخاصة، إذا نبي الكويت تطور وأعتقد يشاركني فيها الكثير من الشباب ومن الشعب الكويتي، إذا أردنا الكويت تطور وتخرج من عنق الزجاجة يجب أن ندعم المطلب الشعبي في تحقيق حكومة منتخبة. لأن الفترة السابقة أثبتوا لنا أبناء الأسرة عدم قدرتهم. الكل لما يوصل لهذا المنصب يفكر في ترتيبات ولاية العهد، واليوم خلافات وصراعات الأسرة على هذا المنصب مو بالكويت بس، واصلة حتى في دول المنطقة. الكل يعلم أن الشيخ هذا قاعد يضرب الشيخ هذا. ليش؟ مو هدف التنمية لما يوصل رئاسة الوزراء، ترى مو هدف التنمية ولا هدف الشعب أو المواطن الكويتي، هدف شلون يقفز إلى ولاية العهد. لذلك يجب أن نجنب أو ننتزع هذا المنصب. البعض يقول أو الإعلام الفاسد يصور تصويرات غير منطقية. تبون تصيرون مثل لبنان؟ تبون تصورون نفس الدول؟ الكلام هذا مو صحيح. أنا أعتقد اللي يعني وجهة نظري من يشكك هو يشكك في الشعب الكويتي. اليوم الكويتيين ما هم أكثر حفاظاً على النظام أو ما هم أقل حفاظاً على النظام من الأردن، ونحن نعرف طبيعة تكوين المجتمع الأردني. ملك الأردن معطيهم رئاسة الوزراء، المغرب كذلك معطيهم رئاسة الوزراء. ليش تشكك في قدرة الشعب الكويتي؟ إذا تعتقد أن هذه الدولة ملكية خاصة، نعم. إذا أبناء السلطة يعتقدون أن الدولة ملكية خاصة، نعم كيفكم. لكن هذا الكلام ما هو صحيح. نحن شركاء في هذه الدولة. إحنا اليوم 2012، وأنا أكد على نقطة مهمة جدا، إن مستوى الفهم إن لم يبقى على ما هو عليه ما راح ينزل. وجربنا في عام 90، ترى الكويت في 90 أدار الشعب الكويتي نفسه بنفسه، ما كان موجود وزير ولا كان موجود شيخ يدير البلد، ولا ظهر عندنا الشحن الطائفي والقبلي وقالوا طراثيث وقالوا ترى ما طلعت هالكلام الا لما جيتم انتم تحديدا ب 2006 وجاي طلعت هذه الامور على السطح لترتيبات بيت الحكم. لذلك اي واحد يشكك في ان رئيس الوزراء يصير طائفي مثلا، يصير شيعي وراح يصير ضد السنة. هو حتى يصير رئيس وزراء يجب أن يكون بالتوافق مع أغلبية برلمانية، والأغلبية البرلمانية ما راح تسمح له بهذا الشيء. هذه الأسباب الواهية اللي قاعد يطرحونها حتى يخلون الشعب الكويتي ما يقبل بالحكومة المنتخبة. لكن أنا قناعتي الشخصية إذا كنا جادين بالإصلاح حتى لا نكون في حلقة مفرغة، انتخابات بعد 6 شهور وبعدين مجلس وبعد 2 سنين يحلونه وبعدين وندور في حلقة مفرغة. أنا أعتقد أن أصل الإصلاح الحقيقي في الحكومة المنتخبة، وأنا وضحت الحكومة المنتخبة